المخرجة إيناس الدغيدي كل لقاء بتتعمد إن هي تتكلم عن موضوع الحجاب. والمذيعين بصراحة الأغرب فيهم إن هم دايما بيتعمدوا إن هم يسألوها عن الموضوع ده. بصراحة يعني أنا كل واحد حر طبعا يلبس الحجاب أو ما يلبسوش، ده حاجة بينه وبين ربنا، لكن كلامها هي عن الحجاب أو فكرة إن المذيعين يسألوها كتير عن الحجاب، ردودها ما بتبقاش بصراحة كويسة خالص، بالعكس تبقى مستفزة جدا الناس إن هي تتكلم عن الحجاب بالطريقة دي. يعني كل واحد حر، بس الطريقة نفسها مستفزة، ولا هي الشخصية اللي فعلا ينفع انها تتكلم عن الحجاب. يعني دي ليه اللي يتكلم عن الحجاب ده يتكلم عن يكون حد شيخ او حد فعلا متدين ويتكلم عنه بطريقه كويسه. لكن بصراحه لا هي تصلح انها تتكلم ولا ينفع انها تتكلم عن الحجاب. مش عارفه ليه المذيعين دايما في اي لقاء بيكونوا مصرين ان هم يسالوها عن الحجاب. ما تسحبيش العمر تصريح الحجاب؟ لا ما تسحبيهوش؟ لا خالص، عمري ما اسحبه. ليه؟ لاني لا اتمناه، لا لنفسي ولا لنفسي، على الاقل لا اتمناه. انا امي ماتت عندها 80 سنه مش محجبه. هل امي كانت ست وحشه؟ ملهاش معنى خالص، كانت ست متدينه وبتعرف ربنا وكل حاجه. طب ازاي باباكي كان رجل دين ومامتك ما كانتش عمرنا محجبه؟ واحنا ما كنا بابا رجل دين واحنا بنلبس ميني جيب. كان ايامنا كان ميني جيب، عمره ما قال لنا اتحجب. ووالدي كان راجل دين وكان لابس بدله زمان. ما كانش شايف ان ده حرام مثلا؟ لا ما شافش، كان بيقول المجتمع بتاعهم كله كده، خلاص يبقوا هم كده. المجتمع كله كان لابس كده. كنا بنروح المدارس لابسين ميني جيب. بس ده ما يمنعش احنا ان ما انت كانش بتشوفي عندي محجبات في الشارع مثلا بتحترميهم. لا مش بصي، اي واحد بيعمل اي حاجه انا هحترمه. بالظبط، هو حر. هو حر يعمل اللي هو عاوزه، بس ما يفرضوش عليا. هو حر. حجيتي ازاي وعملتي عمره ازاي؟ بس اكيد لبستي الحجاب هناك. بس اول ما ركبت الطياره واللي الناس استغربته اكتر ان المذيعه لما سالتها اخر سؤال قالت لها طالما انت مش مقتنعه بالحجاب، طب ازاي انت حجيتي او عملتي عمره؟ يعني ما انت اكيد هناك في العمره لازم تلبسي حجاب. فراحت ردت عليها رد بصراحه مستفز جدا، قالت لها انا اول ما ركبت الطياره رحت خلعته على طول، ما قدرتش استحمل. بصراحه الرد ده استفز الناس جدا. قال لها انت مؤمنه بالعمره ومؤمنه بالحج ومش مؤمنه بالحجاب؟ فبصراحه شوف كده تعليقات الناس. بجد ما اقدرش اقول غير ربنا يهديها، ربنا يهديها فعلا الطريق الصح. واتمنى بجد ان المذيعات مش مع ايناس الدغيدي بس، مع اي حد ما ينفعش ان هو يستضيفوا اي حد ويتكلموا معاه في امر من امور الدين وهو مش متخصص لده، لان ده بيترتب عليه عواقب كتيره جدا هم مش متخيلينها. فاتمنى المذيعات يبطلوا يعني يجروا ورا فكره اني عشان خاطر حد مشهور فانا لازم ان انا اساله في حاجه ليها علاقه بالدين عشان تعمل ضجه والكلام ده كله. فاتمنى بجد المذيعين ينتقوا الناس اللي فعلا يسالوهم عن الحاجات الخاصه بالدين، يكونوا متخصصين في الدين مش اي حد وخلاص. اتمنى فعلا الموضوع ده يحصل.